مغادرة المنتخب المصري لبطولة كاس العرب بواحد الطريقة اللي ما كناش كنتمناوها ليه. ثلاثة ديال الاهداف، يعني ثلاثة ديال الاهداف كلها في شباك المنتخب المصري. يلا كتحس بهم الله يحفظ وسط ال terrain، واحد الشدة فيهم، واحد القوة وواحد الدفاع وواحد بدون اهداف، عقم تهديفي. يعني واخا يبقاو لاعبين تما نص النهار، واخا يبقاو لاعبين النهار، ما غيماركيوش. كتحس بالمنتخب الاردني منتخب بارد، منتخب كيلعب واحد الكره خفيفه، واحد الكره فيها تكتيك، فيها اهداف. المنتخب المصري هو والحارس وما غيماركيش. شفنا الماتش يعني والو، يعني كنقولوا شفنا كره، يعني شفنا اليوم كره، غنقولوا مبروك للمنتخب الاردني. المنتخب المصري ما شفناش ليه واحد ال niveau، ما شفنا كره. كي قلت لكم، كاين واحد الشدة في الكره المصرية وواحد القوة وواحد كتحس بواحد الجسم تبارك الله لعب كره، ويعني بدون اهداف، بدون نتائج، والو. يعني المنتخب الاردني كتحس بهم ناس لاعبه كره، لعبه هادي، كاين اهداف، كاين هادي، كاين فرجه. المهم كنتمناو للمنتخب المصري في قادم الايام يشوف هذا المشكل هذا ويشوف هاد الطريقة اللي كيلعبوا بها، يعني شي طريقه اخرى. الصراحة ما هاد الطريقه، انا بعدا من عندي هاد الطريقة باش غادي المنتخب المصري مستقبلا ما كاين والو، غير الحضيض الحضيض. اللي كنتمناو لهم ان شاء الله التوفيق في قادم الايام.